قدام لي فيديو Ja, هو الله يستر. حط مزيان كمل خليك maar is het zo? حتى على ما يدير هادي
ما سمعتكش. هما اللي هذوك هو اللي سميتو البلاش. الاخر ما سميتوش البلاش، الاخر سميتو شكون الترابيز. هي نجيبهم بسم الله الرحمن الرحيم. سير واجي وحيد مثلا سير واجي وحيد مثلا غادي عندي شي حاجه هنا واش انا شوف واش واحد واش كاين شوف هذا شوف كنمشي شوف هذا شي بلاصه مقادير ما كاينش الرجع شوف هذيك واش مقادو هذيك مزيانه اللي خرج عند الدرب جيب هذا برك صافي انا غادي نجيب حاجه ضروري غادي نمشي انا غادي نجيب معاك هذوك جيب هذوك هما قلت لك بحال الدبالج التريال هي انا ما حنتش فيه حتى ديال لا سير عبد الرحيم اجيب لي الدندوه جيب باقي ما شفتهاش دندوه الميه شي تليفون ما جديد كبار كاين صغار ما كاين كاين برويضه هي كنا ما كنا نشتروا شحال ما نشتروا صغار كاين صغار اللي تاخذ برويضه حتى الصغار ما كاينش صغار هذوك كاين ديال الدار هنا كاين باش ندير صافي صافي صغار شويه